طب من ناحيه العمر بقى الحقيقه ايه اللي بيحصل في بشرتنا يا دكتور؟ يعني كل ما بنكبر شويه بالتاكيد في حاجات معينه بتقل في كيمياء طبعا. الجسم، فنتكلم عن النقطه دي عشان برضه نبقى مستوعبين. بصي حضرتك، طول ما احنا سننا صغير امم. الجلد بيبقى عنده ريستور كويس للكولاجين، للالاستين، امم. للفيتامينات بتاعته. بالظبط. مش بسهوله بيفقدها، بيجدد خلاياه اول باول امم. من غير استخدام عوامل خارجيه. مش امم. بيحتاج مننا وسائل مساعده علشان بالظبط. يبقى طبيعي امم. وانتكت. طول ما انا ما ببوظوش هو شكله حلو. امم. آه، مع تقدم السن بالظبط. لازم بنبتدي نفقد شوية عوامل، من يعني شوية صفات من صفات الجلد امم. الطبيعية. امم. بنفقد شوية الكولاجين طبعا. امم. بنفقد شوية حتى الدهون الطبيعية بتاعت البشرة، تلاقي بالظبط. الوش بدأ يهدل ينزل شويه شوية يهدل بسيط. شويه. بالظبط بالظبط. تلاقينا ان بدأنا نفقد شوية فيتامينات امم. نتيجة لفقدان الفيتامينات اللي في الجلد نفسه، اللي في بالظبط. الجسم نفسه كمان. بالظبط. نبتدي تبقى الصحة العامة أقل شوية. امم. ممكن يبقى في شوية جفاف في البشرة، امم. يسبب لي شوية تشققات، امم. يسبب شوية بقع سطحية امم. كده. بالظبط. بيبقى سببها أحيانا الجفاف، مش التصبغات، أو مش تعرض للشمس أو كده، بتختلف جدا. اللي هي البقع ممكن تبقى البقع في السن سببها الكبير، الجفاف. البقع في السن كده الكبير كده البشره بتجف مع مع الوقت. كبر السن. بس تحديدا بقع البشرة امم. بتفرق في السن الكبير عن الصغير من امم. ناحية التشخيص. امم. يعني لو هي صغيره في السن جايه ببقعه، بنقول لها مثلا انت ممكن تكوني استخدمتي حاجه مش مظبوطه، ممكن تكوني مظبوط. تعرضتي للشمس بدون امم. وضع واقي شمس مناسب ليكي، امم. ممكن تكوني عاداتك الصحيه مش تمام، امم. الميك اب مش مناسب امم. وهكذا. اما في السن الكبير ممكن نقول لها ده شيء ده طبيعي طبيعي نتيجه جفاف شويه في للبشره. البشره. حتى حلوه قوي. بتظهر البقعه، مش دايما بتظهر على الوش، ممكن تظهر على على كفوف الايدين. الايدين والحاجات ديت. بالظبط بالظبط وبيبقى بالظبط. علاجها علاج الجفاف، مش علاجها علاج التصبغات، على اللي حسب. هي بقى ولا ليزر ولا الكلام بقى ده، او كريمات معينه كريمات بيبقى معينه بيبقى بتناسب علاج. طبعا كل سن. حلو قوي حلو قوي.